لو اشتريت داج كوين بشهر 7 من سنة 2020 بقيمة $1000 على سعر 0.064، فهذا الاستثمار وصل لحوالي $89,000. طبعا إذا ما بعتهم قبل الارتفاع الأخير، فهاي أقصر قصة حزينة. رح نحكي اليوم عن جنون عملة الرقمية اللي هي الدوج كوين، العملة المشفرة اللي في الأصل تم إنشائها على شكل مزحة، بس وصلت بترتيب العملات الرقمية بالمرتبة رقم 5 من حيث الحجم بين العملات المشفرة حسب القيمة السوقية. ارتفعت في السعر 700% في الأسبوع الماضي. فاليوم رح نتعرف أكثر على الدوج كوين وكيف بديت على شكل مزحة وليش ارتفع السعر بشكل كبير. ما تنسى تشتركوا في يلا اقتصاد وتفعلوا الجرس وتضربوا زر الإعجاب لنوصل لأكبر عدد من المهتمين. فشكرا لكم. ننطلق. السلام عليكم، أنا أحمد عزام وهذه قناتي يلا اقتصاد. رح نبدأ بالحديث عن ماهية الدوج كوين بالضبط وكيف أصبحت واحدة من أكثر العملات المعروفة للناس في مجال العملات المشفرة. بالمناسبة إذا كنت بالفعل خبير في مجال التشفير والعملات الرقمية وحابب ما تحضر المعلومات الأساسية، فبإمكانك تمشي الحلقة شوي، بس بوصيكم أصدقائي بمتابعة الحلقة بالكامل، فممكن يكون في معلومات غفلت عنها سابقا. الدوج كوين ظهرت بين العملات الرقمية كنكتة أو مزحة. نعم صديقي، ظهرت كملف نكتة. في عام 2013 جاكسون بالمر وهو مخترع الدوج كوين سلط الضوء على العملة المشفرة بتغريدة عن مشروع العملة الخاصة فيه اللي غير موجود لسه بهداك الوقت. ما كان عنده نية ليعمل عملة، بس بالواقع الناس فاجأته بإعادة تغريد منشوراته وإعطائه ردود فعل إيجابية ليبدأ في أخذ النكتة بجدية أكبر. فجاكسون بالمر بيقولكم إنه بليلة كان قاعد الزلمة وما عنده أي شيء واشترى موقع الدوجكوين.com، ثم صور الشعار على ملف عملة ووضعها هناك. بعد فترة تم التقاطها على موقع ريدت اللي بدي الناس يتداولوا الخبر داخل الموقع، والناس كانت حابة الفكرة اللي لسه مش موجودة أصلا. هذا لفت انتباه مطور البرمجيات بيل ماركوس اللي تواصل مع جاكسون عشان ياخذ إذن لبناء الدوج كوين فعليا. بعد أسبوعين من إطلاق العملة تحديدا في ديسمبر عام 2013 ارتفع سعر العملة بمقدار 300%، بالوقت اللي كانت الصحافة بتهاجم العملات الرقمية والصين بتحظر التعامل والتداول مع البيتكوين إذا متذكرين الأحداث. من هداك الوقت بديت دورة حياة الدوج كوين اللي بديت تنشهر تدريجيا على موقع ريدت بجانب الدعايات اللي على بعض ألعاب الموبايل اللي بتسمح بعمليات الشراء داخل التطبيق، اللي خلى العملة فريدة من نوعها إنه ما عندها مشروع وظيفي أبدا زي العملات الرقمية الثانية. لا، حقيقة كانت مصممة حول دوج ميم، يعني صورة دوج، يعني صورة الكلب تاع الشعار. ومع انتشار ثقافة الميم في عام 2014 تخيلوا انه تجاوز حجم تداول الدوج كوين لفترة وجيزة كل عملة مشفرة اخرى، بما في ذلك طبعا البيتكوين. هدف العملة ما كان زي البيتكوين، ما كان من المفترض انه يتم اخذه على محمل الجدية، فالناس ما كانوا خايفين من المشروع وخلاهم مرتاحين للانغماس بالعملة الرقمية بدون جدية. ومن هداك الوقت استمرت الدوج كوين بالنمو، وفي عام 2018 سمحت منصة روبن هود للدوج كوين بانه يتم شرائها وبيعها على نظامها الاساسي، اللي أعطاها طبعا المزيد من القوة والسيولة والاعتماد في العالم الرقمي، واللي تم نشرها بشكل أكبر وأوسع لما بدأ إيلون ماسك في التغريد عنها، واللي تسبب في ارتفاع السعر بدقائق. وبوقت تصوير الحلقة تجاوز القيمة السوقية 40 مليار دولار، ووصل بوقت ماضي الأسبوع الماضي يعني أكثر من 50 مليار دولار، اللي هو أكثر بكتير من لما حكيت عنه بحلقة سابقة وناقشنا إمكانية وصولها لسعر $1. فهلأ السؤال اللي بيطرح نفسه، شو اللي عمل هيك وشو سبب هذا الجنون؟ أكيد الاعتقاد الأكبر طبعا الساحر الأكبر لعملة الشعب هو إيلون ماسك، اللي غرد وحكى في الأول من أبريل إنه راح يحط عملة الدوج كوين على سطح القمر بالمعنى الحرفي للكلمة. نعم أكيد هيك أمور بتساعد سعر عملة الدوج كوين بالارتفاع بشكل جنوني كتجميع طبعا للسيولة والانطلاق. بس القصة الكاملة بالشهرين الماضية كانت إنه عملة الدوج كوين استراحت بين سعر 5 ل 7 سنت، وكانت تداول بشكل أساسي ذهابا وإيابا، يعني بمفهومنا اللي هو تداول بشكل عرضي. بس خلال الأسبوع الماضي بدأ عدد كبير من العملات الرقمية بالارتفاع، فعملة البيتكوين والإثيريوم وصلوا لأعلى مستويات قياسية كمان. بشكل عام لما تزيد السيولة بالعملات الرقمية فغالبية العملات تستفيد من هذا الشيء، طبعا الدوج كوين أكبر المستفيدين. إيلون ماسك في الوقت المناسب في 10 أبريل غرد برسالة غامضة أشار فيها للقمر، يعني للارتفاع، اللي فسرها كتير من الناس على إنها علامة صعودية على عملة الدوج كوين، فاندفع السعر للأعلى أكثر وأكثر.
بس بعد هيك في 13 ابريل سليم جيم غردت كمان لمساعدة الدوج كوين، واللي ذكرت انها مسألة اسبوع من الزمن اللي هو 20/4، واللي رفع القيمة السوقية مليارات الدولارات. بعد كل هذا كمان اعلنت شركة كرونوس بشراء 600 مليون دوج كوين مع خطط لاصدار محدود لجهاز تنقية الهواء يسمى دوج، يمكن شراؤه طبعا. بنفس الوقت كان الاعلان عن ادراج كوين بيس بناسداك بقيمة 100 مليار دولار، اللي بيعطي طبعا المزيد من القانونية على الأعمال التجارية للعملات المشفرة بالكامل، وتمهيد طريق واضح مش بس إنه العملات المشفرة موجودة، لا إنها رح تبقى كمحرك كبير جدا للأسواق في المستقبل. الكوين بيس IPO أعطى سيولة كبيرة للعملات الرقمية بشكل عام، فمن المنطقي إنه تكون الدوج كوين استفادت من هذا الحماس، ومع كل هذا الحماس للدوج كوين كان يرتفع أكثر وأكثر. الطلب على العملات الرقمية ارتفع جدا لدرجة انه منصة روبن هود عانت واوقفت التداول مؤقتا زي ما ذكرت طبعا. لو اطلعنا على الدوج كوين من منظور استثماري فاكيد الكل بده يعرف لوين رايح الدوج كوين، الشيء اللي هو صعب الاجابة عنه. العملة اللي ما تم تطويرها من البداية لتكون شيء كبير او له قيمة جوهرية، فتم انشائها من المشروع البرمجي لعملة اللايت كوين المفتوح المصدر، يعني انه ما في حد من عدد العملات اللي يمكن تعدينها او استخراجها. على سبيل المثال عملة البيتكوين رح يكون عندنا 21 مليون بيتكوين فقط في الوجود، بس مع الدوج كوين بيتم استخراج 10,000 قطعة نقدية جديدة كل دقيقة إلى ما لا نهاية من الزمن. يعني انه هي عملة تضخمية، على امل انه هذا الشيء ممكن يشجع الناس انه يستخدمها ويتم انفاقها. حتى المؤسسين اللي انشأوا الدوج كوين بحيرة من شعبيتها، فالمؤسس المشارك جاكسون بالمر غادر فريق الدوج كوين في عام 2015 وحكى بمقابلة انه العملة ما عندها خطط اعلامية للتنمية، فكان من توقعه انه العملة رح تصير راكدة ببطء في المستقبل، واللي من شأنه انه يحد من سعر العملة المشفرة من الصعود الى ابعد من هذا الاسعار. حتى باقي المنشئين ذكروا انه ما بيمتلكوا اي دوج كوين، بينما بيل ماركوس قال قبل فترة استخدم كل الدوج كوين اللي عنده لشراء سيارة هوندا سيفيك، واللي حكى لمجلة وول ستريت انه فكرة الدوج كوين تصير قيمتها 8 سنتات هي نفسها فكرة انه تكون قيمة الجيم ستوب بتساوي 325 دولار، فمش من المنطقي هذا الارتفاع لعملة تصميمها كان سخيف. وهذا مش كلامي يا جماعة، هذا كلام المؤسس، بلاش حدا يزعل مني. فالمؤسسين مش متحمسين لعملتهم، بس في شخص واحد كان متحمس للعملة اللي هو بحب الميمز واللي بدعم الميمز دائما. اكيد عرفتوا اني بحكي عن إيلون ماسك. الشخص متحمس للعملة اللي مشروعها اصلا يعتبر سخيف مقارنة بالعملات الرقمية الثانية اللي بتحمل مشروع وظيفي كبير. فلازم نسأل نفسنا هون ليش كل هذا الدعم للدوج كوين، وليش هذا الدعم وبده يرفعها للقمر حرفيا. خف علينا يا ابو ابراهيم. فتحويلها من مزحة إلى شيء يمكن استخدامه بشكل جيد وعملة شرعية يوم من الأيام، هل هذا يعتبر وارد؟ أعتقد بأن الناس بداية الأمر ارتاحوا لعملة ما عندها مشروع من البداية وما عندها أهداف كبيرة، ودخول أحد رواد الأعمال عليها ودفعها أعطاها المزيد من الثقة اللي كان سعرها كتير رخيص وبساعد الاستثمار في عملة قيمتها السوقية كبير داخل التوب 100. فالأشخاص اللي أوجدوا العملة كانوا مجرد رجلين عاديين حاولوا يعملوا شيء عشان يستمتعوا، بس بدون نية محاولة تحويل العملة لآلة لتحقيق الربح. فأكيد إنه أي عملة مشفرة عشان تلاقي مستثمرين يحملوها بتحتاج الشرعية والثقة والإيمان فيها، بس مش عارف الدوج كوين بديت تحظى بالشرعية والثقة من مشروع أساسه النكتة لتوصل وتضرب سعر قريب النصف دولار، واللي هو سعرها الآن حوالي 30 سنت. مش رح يكون مشكلة كبيرة لحمل عملة سيولتها كبيرة من شخص داخل مجال العملات الرقمية بالفترة الأخيرة. وأكيد عندنا العنصر الثاني اللي لازم ناخده بعين الاعتبار، هو اعتماد الشركات، الاعتماد المؤسسي واعتماد رواد الأعمال إلها. فجيم سليم باعتمادها للدوج كوين ممكن تكون الباب اللي تفتحه للعملة وتشجع كتير شركات لاعتماد العملة وتعطي المزيد من الشرعية للعملة نفسها. فاعتماد العملة ليبيعوا المنتج شيء ممكن يكون خلاق أو حيلة دعائية من الشركة نفسها، واللي ممكن يعطي هاي الخطوة لكتير شركات لتتبنى الدوج كوين نفسها أو عملات رقمية تانية. هذا بيعطيها فكرة إنه نتذكرها كعلامة تجارية. فليش تسلا ما تقبل الدفع بالدوج كوين زي ما عملت مع البيتكوين بصفة إيلون ماسك داعم أساسي للعملة؟ فرح تكون نقطة تحول كبيرة للعملة لو حصل، ولو ممكن يكون مسألة وقت طبعا، أو حتى يتم طرح العملة في منصة كوين بيس. لحد هلأ هاي كلها توقعات وبحاول أعمل عصف ذهني بس. خلونا نحكي بملاحظة أكثر جدية. بالعام الماضي سعر الدوج كوين ما كان مدفوع بأي نوع من أنواع التحليل الأساسي أو استخدام واقعي، فكل الأمل كان محمول بالحماس لميم إنه تكون مقترنة وتحقق مال كتير منها.
فانت بشرائك عملة الداش كوين ما راح تكون مشتري شيء جدي اصلا، بس انت بتشتري عملة فيها ثقة ومتعة الناس. وحاليا ممكن نشوف كتحذير انه اي شيء بيرتفع بقوة ممكن يواجه هبوط بقوة، زي ما حصل مع سهم جيم ستوب اللي ارتفع مع حماس المستثمرين لسعر $450 للسهم الواحد، وخسر بعد ما يقارب 65% من قيمته. لذلك نصيحتي هي اذا كنت حاليا مشتري ومحتفظ بالدوج كوين، اسأل حالك سؤال: هل رح تشتري بالسعر الحالي؟ فإذا كان الجواب لا، فاسأل حالك سؤال: ليش أنت محتفظ بالعملة؟ لأنك في الأساس إذا أنت ما بتبيع العملة بالسعر الحالي يعني أنك أنت مشتريها بالسعر الحالي، فأنت لازم تعمل خيارك وحساباتك. بس أنا ما بعتقد أنه غلط تقسيم خروجك على عدة أسعار وتحصل ربح من جزء من بيع العملة نفسها. فلو هبط السعر ممكن تعيد بناء مراكزك وشراء العملة من أسعار أقل مرة تانية إذا كان المال ما بتقدر تتحمل خسارته. فالارتفاعات السريعة مثل اللي حصلت لعملة الداش كوين أحيانا ممكن تكون مخيفة، تعطي انطباع لإمكانية تصحيح سعري أحيانا. طبعا أنا ما بقول هون مش ممكن ترتفع أكتر، بس تحليل الموقف بموضوعية بدون جشع ومحاولة تحقيق ربح ولو قليل ممكن يعطيك فرصة لترتيب محفظتك وبناء مستويات جديدة على العملة من مستويات دنيا مرة تانية. ختاما، ما رح نتفاجأ إذا بديت الداش كوين بأي وقت بترسيخ نفسها كعملة فعلية مع وظائف العالم الحقيقي مع تزايد شعبيتها. فأعتقد إنها أظهرت إلنا كيف الناس على استعداد لأخذ الميم على محمل الجدية، زي ما بيحصل مع جنون ال NFT اللي تحدثنا عنها بحلقة سابقة. فازدياد شعبيتها ويكون في تبني جماعي إلها ممكن يعطيها المزيد من الارتفاع السعري، بالإضافة طبعا زي ما حكيت الاعتماد المؤسسي إلها واعتماد الشركات عليها ممكن يعطيها ثقة أكبر وأكثر. ومثل هيك استثمارات بتعتمد كليا على الاهتمام من الناس، والاهتمام على الإنترنت ممكن يتغير بين يوم ويوم. وبالرغم من أنه عملة زي الداش كوين ممكن يكون الاهتمام فيها صلب نظرا لأنه داعمها رائد أعمال كبير زي إيلون ماسك. شكرا لمشاهدتكم، في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.